ما كرهناش بني احمد. فينكم الناس ديال الخير؟ فينكم الناس ديال بني احمد؟ الناس ديال الجود والكرم؟ واش حنا ماشي مغاربه؟ نوضوا صاحبي تحركوا شويه. واش ما كيتزعزعش داك الشيء فيكم؟ النفس ما كتحركش فيكم الانسانيه زعما؟ وراه حنا بلادنا هذيك، راه الوطن ديالنا، دوك خوتنا مساكن. السلام الله عليكم متابعينا ومتابعات اينما كنتم كتابعونا داخل الوطن وخارج الوطن. كنشكروا جل المغاربه اللي تساهموا وتضامنوا في هذه المحنه اللي كتعيشها بلادنا. الحمد لله. شكرا للجاليه المغربيه، شكرا للدول العربيه والدول الاسلاميه اللي تضامنت معنا. بين هذه القافلات اللي دابا حاليا منظمين في المغرب، الحمد لله راه تم الاقبال كبير وكبير بزاف اللي على هذه القافله ديال التضامن، اللي بصراحه المغاربه عبروا على التضامن ديالهم، عبروا على الالتحام ديالهم كاننا مغاربه، كاننا مسلمين. الحمد لله شفنا مدينه طنجه، مدينه تطوان، زعما كازا، الرباط، جوج المدن المغربيه، لا داعي لذكر الاسماء ديال المدن. تبارك الله، يعني شفنا مغاربه تبارك الله كي يعني داك الشيء راه بزاف صراحه والله. زعما هذه هي الروح الوطنيه، وهذه هي الوطنيه اللي كينادي عليها سيدنا الله ينصرو صاحب الجلاله الملك محمد السادس. جل المغاربه يعني يقدر يضحيوا بدمهم، بنفسهم، بكل شيء، كل ما عندهم، كل ما كيملكوا مساكن. شفنا ناس قسما بالله لا جايين من مالطا باينه مستعمله من الدار، كاين اللي ماجي بناموسيه، كاين اللي جاي مخده، زعما داك الشيء ما شاء الله. وما كرهناش حتى في البلاد ديالنا، زعما حتى في المنطقه ديال بني احمد والنواحي ديال والشاون كذلك، لان اليوم انطلقت في مدينه شفشاون. وعلاش لا ما تعممش في القرى وفي المناطق الجبليه؟ حتى هما مساكن، حتى هما يتضامنوا. بغينا غير شي واحد اللي تكون شي جمعيه كاينه هنايا تكون معترف بها ان يدخلوا في هذه الحمله ديال الخير، الحمله ديال التضامن. وعلاش لا؟ حنا مغاربه الحمد لله ومسلمين، كنحسوا ببعضياتنا. حنا قلبنا كيتشوى مع خوتنا مساكن اللي ماتوا مساكن، اللي في الحوز والنواحي، مراكش وتارودانت، الجهه دي كامله مساكن بقاو فينا وقلبنا كيتقطع عليهم. كنتمنى لكل واحد الشفاء العاجل، واللي ماتوا مساكن الله يرحمهم، الله يصبر الوالدين ديالهم والاهل ديالهم. هادشي اللي نقولوا. اللي قد نداء للجميع، اللي قدر انه يتضامن راه كاين طرق، الحمد لله كاين طرق. ما تقوليش البنكه بعيده ولا نصرد الفلوس، ما كاينش. دابا اي حاجه عندك ممكن تعبيها، ممكن تضامن ب 10 دراهم، ممكن تضامن ب 5 دراهم، ممكن تضامن بدرهم. خبزه تشريها تقول له خويا حطها في الكاميون عندك تما. يعني هذا تعبيرا على التضامن ديالك والتضحيه ديالك، وحتى شي واحد ما يقلل منك حقا جبتي بزاف ولا جبتي شويش. هذا الشيء هذا غلط وغلط وغلط. اي حاجه انا نقدر، عندي مالطا باليه ولا عندي تريكو حوايج باليين، نمشي نتضامن بهم. ما كرهناش زعما شي قافله تكون هنا في بني احمد. سمعنا على ان كاينه في الشاون بدات اليوم في الليل، وكاينه واقيلا وحده غتنظم في برد. ما كرهناش بني احمد. فينكم الناس ديال الخير؟ فينكم الناس ديال بني احمد؟ الناس ديال الجود والكرم؟ واش حنا ماشي مغاربه؟ نوضوا صاحبي تحركوا شويه. واش ما كيتزعزعش داك الشيء فيكم؟ النفس ما كتحركش فيكم الانسانيه زعما؟ وراه حنا بلادنا هذيك، راه الوطن ديالنا، دوك خوتنا مساكن. راه كان ملي كيطلعوا للشمال ولا ملي كنمشيو لشي مدينه كنلقاو فيها كل شيء مخلط، جميع المغاربه، جميع الاجناس مخلطين. الله يجازيكم بخير. كل شيء يقدر يضافر الجهود ديالو، كل واحد اي حاجه عنده، مال صغير ولا كثير، زعما حنا الانسان يكون في ذاك الطبع هذاك. والله هادشي اللي بغينا. وكنشكروا المغاربه كاملين اللي تضامنوا واللي مساكن مولي هذه الفكره هذه، الله يرحمهم الوالدين. زعما راه فكره في المستوى وجات في الوقت المناسب، يعني لكل شيء ما شاء. زعما الله يجازيه بخير مول هذه الفكره اللي طاحت واللي اقترحها، زعما فكره صائبه. زعما نتمنى ان نبقاو هكا دائما في جميع المحن وفي جميع الحالات نعيشوهم، حتى في المناطق ديالنا اللي كنعيشوها، اننا في المناطق ديالنا الانسان يبقى يتعاون. وهادشي هذا راه قديم، المغاربه زعما راه معروفين بهذا التضامن هذا. شكرا بزاف لكل الدول العربيه والدول الشقيقه اللي تضامنت معنا. شكرا حتى لخوتنا الجزائر اللي كيدعمونا في هذه المحنه هذه، جزاهم الله خيرا. شكرا للدول الاسلاميه، كل شيء، كاع المغاربه اللي تضامنوا ان شاء الله. وان شاء الله ربي قريبا ان شاء الله غدا ولا بعد نقدر حتى انا نشد الرحال ديالي نمشي عند ديك الناس. ما كرهناش زعما تكون شي قافله هنا تنظم ونمشيو معاها، ولكن للاسف ما كاينش. ربما خصنا نطلعوا حتى لطنجه باش نخرطوا في شي جمعيه ولا شي حاجه نقدروا اننا نمشيو لتما ونواكبوهم مساكن ونشوفوا الحالات ونوقفوا على داك الشيء. زعما قلبنا كيحرق صراحه، ما نقدروش نجلسوا هكا ونتفرجوا في التلفازه. انا كنمرض ملي كنتفرج في التلفازه وكنشوف هادشي هذا، راه كنتدمر صراحه. بغيت نمشي نشوف داك الشيء هذاك بعيني، رغم المعاناه، رغم الطريق، رغم نسمح في الخدمه، بزاف د الحوايج، ولكن ضروري خصنا نمشيو ان شاء الله ربي. اللي بغى يتضامن كاين اخوان كاينين في طنجه، كاين جمعيات بزاف، راني حطيت الرقم ديالهم تما، اللي بغى يتواصل معاهم ولا شي حاجه. راه كاين جمعيات هكا، راه بزاف، راه كاين ناس. هادشي هذا راه خصنا نشاركوا فيه كاملين بينا. الله يجازيكم بخير وشكرا بزاف وتبارك الله عليكم وامسيه سعيده.